السلام عليكم واهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده هنعمل مع بعض تورتايه في منتهى الرقه والجمال. تورتايه تنفع تقدميها لجوزك في عيد ميلاده، تقدري تعمليها في عيد ميلادك لنفسك، تقدري ان انت تعمليها في عيد جوازكم، تقدري ان انت تعمليها في الفالنتين. تصميم هايل ورقيق جدا جدا. يا رب تعجبكم. هسيب لكم كل المقادير في صندوق الوصف زي ما احنا متعودين. دي تورتايه مقاس 18. كمان هسيب لكم لينك الفيديو الكريمه في صندوق الوصف، لاني بتسال عليه كتير جدا. ان شاء الله يعجبكم، كريمه ناجحه جدا جدا. تابعيني لنهايه الفيديو. هنقفل مع بعض التورتايه بطريقه سهله قوي قوي. بصوا، اسهل طريقه وانجح طريقه هنعملها النهارده مع بعض. اتمنى ان تتابعوني للنهايه، وما تنسوش اللايك والكومنت الجميل. ولو مش مشتركين معايا في القناه، يلا اشتركوا في القناه عشان نتابع بعض كده ونعمل كل حاجه حلوه. انا قفلت التورتايه بتاعتي بمعلقه كده من الكريمه، لميت بيها هري الكيك كله. بعد كده حطيت الكريمه في كيس حلواني عشان اوزعها على التورتايه. ودي بصراحه بقى اسهل وانجح طريقه توزعي بيها الكريمه. سهله جدا جدا. بتحطي تقريبا كميه متساويه جدا من الكريمه على جوانب التورتايه. انا الاول بحط كميه كبيره، وبعد كده ببدأ ان انا اسويها زي ما انتم شايفين بنفس الشكل كده. بفضل الف كده بالاسباتولا طول يعني على طول على طول لحد ما احس ان الكيكه او التورتايه بتاعتي تشبعت خالص بالكريمه. وادور على اي فراغات بتبقى ما فيهاش كريمه، وابدا اضيف لحد ما بتتساوى بنفس الشكل كده. بعد كده بجيب بقى السكرابر وابدا ان انا اساوي بيه التورتايه بتاعتي. ما بنحطش السكرابر واقف بسيفه كده علشان ما يعلمش معايا طبعا في التورتايه. انا بنيم جنب السكرابر على التورتايه عشان ياخدها معايا تنعيمه واحده. شايفين؟ تنعيمه واحده كده. وكمان ما بيعلمش فيها. وبصوا بنفس الشكل كده كمان بيخلي الجوانب من فوق بتتساوى، الحروف بتاعتها بتتساوى بكل سهولة. وببدأ ان انا بعد ما بتتساوى كده ببص فيها، ادور بقى فيها على اي جانب يكون الكريمة خفت من عليه او يكون ناقص كريمة. ببدأ ان انا ازوده بنفس الشكل كده، وارجع تاني اعيد عليها بالسكرابر. السكرابر بيساوي معايا التورتيه جدا، وكمان بيشيل لي الكمية الزيادة من الكريمة. وابدا ان انا في الاخر بقى بعد ما بتتساوي بنفس الشكل كده، ببدا ان انا اخد الحروف من فوق من بره لجوه، من بره لجوه لحد ما ياخد كل حروف التورتايه اتسوت معايا. ممكن في اللحظه دي بقى تحطيها في التلاجة شويه او تشتغلي فيها على طول. انا هنا كان عندي جناش شوكولاته، بدات ان انا اسيحه، مش هحطه في كيس حلواني ولا حاجه. بالمعلقه وبكل سهوله ببدا ان انا اعمل الجوانب او الحروف بنفس الشكل كده علشان اعمل الدربات بتاعتي. تقدري ان انت تحطي الجناش في النص الاول وبعدين توزعيه. انا النهارده عكستها شويه، عملت الجوانب الاول عشان الدربات بتاعتي تتساوى كده، وبعدين حطيت الجناش في النص وبدات ان انا اوزعه. طبعا في مرحله ان احنا بنوزع الجناش في نص التورتايه ده بتبقى ايدينا سريعه شويه علشان الجناش بيربط بسرعه، ما يعلمش معايا ويبان ان انا حركته وهو بعد ما مسك في التورتايه. هنا بقى بدخلها طبعا التلاجة عشان الجناش يمسك بقى، وببدا ان انا اجهز بقى الصوره بتاعتي. دي بقى بديل الشوجر شيت وبديل التبورات كمان. دي صوره انا جايباها من على برنامج بنترست وطبعاها في المكتبه. بصوا ب5 جنيه، حاجه يعني في منتهى الجمال بصراحه، رخيصه جدا. وبدات ان انا اقصتها بالاشكال بتاعتها كلها. هنا بقى هبدا ان انا اعمل الاول بقى الروزيتات بتاعتي على التورتايه من فوق. انا دي بقى كمية الكريمة اللي انا هعمل بيها الروزيتات. حطيت نص الكمية، والنص التاني حطيته بعد ما حطيت نقطة كده من اللون الموف. النهاردة انا هعملها يعني اخترت اللون الموف على اساس ان هو موجود شوية في معظم الاشكال بتاعت الصورة زي ما احنا شايفين. وهبدأ ان انا اعمل الدربات بتاعتي. ده القمع بتاع ده قمع الوردة، اللي هو القمع العادي خالص اللي موجود عندنا كلنا، قمع الوردة المقفولة. هبدأ ان انا اخد بقى على هيئة شكل حلزوني متواصل، اوصله ببعضه كده بحيث ان هو هيديني الشكل الفيونكة النهائي اللي هنشوفه دلوقتي. وخليت بقى اللون يبقى من الجنب كده، يعني ميلت الكيس بجنب بحيث ان اللون يظهر على جانب على الجانب من بره من التورتايه، ما يبقاش من جوه. بدأت ان انا اوزع بقى بصوا انا بحب الكابلز ده جدا جدا، وبحب الفيلم بتاعهم جدا. اكيد اكيد كتير مننا بيحب الكابلز ده. بدأت ان انا اوزع بقى الشكل. هو يمكن التوبر او الصور جت عالية شوية عن التورتايه،
بس كانت حلوه والله ورقيقه يعني. انا عملت من التورتايه دي تصميمين. هنشوف التصميم الاخر التاني بقى في النهايه. مرضتش طبعا اعمل لكم بيه فيديو، مش مستاهل يعني، فانا حطيت لكم الصوره. بدات ان انا اوزع بقى الطبقات كده بالراحه. بصوا هو هنا اتخبط شويه، الجناش هو اللي خبط كده شويه، بس يعني ايه، انا حاولت ان انا اعالج الشكل. كان شكلها في النهايه جميل قوي ورقيقه، بصراحة عجبتني. انا يعني بصراحة عملت الشكل اللي هتشوفوه في الاخر ده كنت عاملاه هو الاول، ولما عجبني بدأت ان انا ايه، او الطلب كمان بقى رحت عاملة الطلب مني لما عرضته على الجروب، فرحت عاملة الستايل ده. رقيقة وجميلة، اتمنى انها تعجبكم. كمان عملت بقى ايه روزتات من تحت كده بالراحة كده. مرضتش بقى ان انا اغطي على الصورة، حبيت ان هي تظهر كده ايه كلها، الروزتات ما تغطيش عليها. وكمان بقى حطيت فراشات، وجبت بقى اللول الفضي ده، وزعت منه حاجات خفيفة قوي، وفي النص رحت كان عندي بقى ايه قلوب صغننة كده رحت حطاها عليه. وده الشكل التاني اللي انا اصلا عملته في الاول خالص. بصوا متهيألي ان دي ارق كتير من اللون الموف، وبصراحة هو ده اللي اتقل كتير يعني. هو نفس التصميم ونفس الشكل، هو الفكرة بس في الفينش، ان الفينش ده كان ابسط شوية من الفينش اللي فات. اتمنى الفيديو يعجبكم.